السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2. في لا فيديو اللي فات درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1، وفي لا فيديو جاي ان شاء الله نحاول ندير معكم هاد ليكزيرسيس 3 اللي هو كيبان لي راه اكزيرسيس مهم شي شويه. نديرو في لا فيديو الجاي لا كوريكسيون تاعو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. نرجع دابا ليكزيرسيس 2 ونبداو لا كوريكسيون على بركه الله. دونك في ليكزيرسيس 2 قالوا لنا اون كونسيدير لي دو بولينوم بي اي كيو تيل كو عطاونا بي وعطاونا كيو. بي بينوم بولينوم دو دوغري 1 وبالنسبه لكيو راها بولينوم دو دوغري 3. نبداو بلا بروميير كيستيون. دونك اول حاجه اون بي دو اكس تيقال شنو بينوم ولا كنسميوها بولينوم دو دوغري 1، وعندنا البولينوم كيو راه هي بولينوم دو دوغري 3 هي x à la puissance 3 moins x carré plus x moins 1. مزيان. Donc la première question. في la première question شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا montrer que p هاد p هادي راها نو ديفيز با هادي. بمعنى اخر هادي ني با ديفيزيبل بار هادي. بغينا نمونطريو بان هادي نو ديفيز با هادي، بمعنى اخر بطريقه اخرى هاد الكيو هادي راها ني با ديفيزيبل على اكس موا الفا، اكس موا الراسين دو 2. دابا عندي الفا عندي الفا في هاد الحاله هي الراسين دو 2. دونك باش نمونطري بان هادي راها ني با ديفيزيبل على اكس موا الفا اللي هي اكس الفا في هاد الحاله هي الراسين دو 2 اكس موا الراسين دو 2، يكفي انني نمونطري بان ديك الالفا راه ماشي راسين تاع هادي. مزيان. علاش؟ لان درنا واحد لا بروبريتي كتقول لنا لا بروبريتي هاي كتقول لنا بان هاد واحد البولينوم هادي غادي تكون ديفيزيبل على هادي غتكون ديفيزيبل على هادي غتكون ديفيزيبل بار هادي، ولا هادي غتكون كديفيزي هادي. فوقاش الا كان داك الالفا راسين تاع هاد البولينوم. دابا شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ ما قالوش لنا مونطريو بان هادي راه ديفيز هادي، قالوا لنا مونطريو بان هادي نو ديفيز با هادي. معنى اخر خصنا نلقاو بان هاد الراسين دو 2 راه ني با زان زيرو ولا ني با زيون غاسين تاع الكيو. علاش ما خصنيش نلقى راسين؟ لان قالوا لي في لا كيسيون مونطري بان هادي نو ديفيز با هادي. غنمشي نحسب كيو تاع الراسين دو 2. واش خصني نلقى زيرو؟ راه الا لقيت زيرو غنقول بان هادي راه كديفيزي هادي. هما قالوا لي في لا كيسيون مونطري بان هادي نو ديفيز با هادي. من اخر خصني هنا من الكالكول خصني نلقى شي حاجه ديفيرون دو زيرو. دونك قلنا كيو تاع الراسين دو 2 يتيكالا الراسين دو 2 على بيسونس 3 موا الراسين دو 2 لو تو او كاري. فيما لقيت الاكس كنرومبلاسيها بالراسين دو 2 بلس الراسين كاري دو 2 موان 1. مزيان. الا لاحظتوا معايا هنا نقدر نفاكتوريزي بالراسين كاري او كاري. علاش؟ لان هذا الراسين لان هذه هي الراسين كاري الراسين تاع 2 او كاري فوا الراسين كاري تاع 2. دوك هنا عندي الراسين غادي نفاكتوريزي به. شحال غتبقى لنا؟ تبقى لنا الراسين كاري موان 1. علاش موان 1؟ لان راه فاكتوريزيت براسين كاري بلس الراسين كاري تاع 2 موان 1. عندي الراسين كاري تاع 2 موان 1 غادي كاينه هنا وكاينه هنا، غادي نفاكتوريزي بالراسين كاري تاع 2 موان 1. من الفاكتوري شحال غتبقى لي هنا الراسين كاري او كاري هنا راه فاكتوريزيت. دونك شحال تبقى بلس 1. مزيان. دوك شحال عطاتنا هي الراسين كاري تاع 2 موان 1. هادي راه هي 2 بلس 1 اللي هي 3 الراسين كاري تاع 2 موان 1. مزيان. الا لاحظتوا معايا هادشي راه ديفيرون دو زيرو. دوك اش غنقول؟ كون لقيت زيرو غنقول بان هادي ديفيز هادي، ولكن لقيت شي حاجه ديفيرون دو زيرو غنقول دونك بان هادي راه نو ديفيز با كيو. دونك اشنو ولا بار سويت P du x ne divise pas
Q du X. نقدر نقول بأن ne divise pas ولا نقول بأن Q du X n'est pas divisible par P. مزيان. ندوز معكم la deuxième question. La deuxième question شنو قالوا لنا؟ déterminer les polynômes T et R tels que. دونك هنا شنو كتمثل T؟ هاد T شنو كتمثل؟ كتمثل الكوسيون. كتمثل الكوسيون تاع لا ديفيزيون اوكليديان دو Q بار P. وشنو كتمثل R دو X؟ كتمثل لو ريست. دونك شنو غندير هنا باش نلقى هادشي؟ غادي نمشي ندير باش نلقى T و R غادي نمشي نيفيكتوي لا ديفيزيون اوكليديان تاع البولينوم Q بار P باش نلقى T et R. نعاود باش نلقى تي اي ار شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان تاع لو بولينوم كيو بار بي. دونك اون غندير لا ديفيزيون اوكليديان تاع كيو بار بي. دونك شنو هي كيو؟ راه هي اكس لا بيسونس 3 موان اكس كاري بلس اكس موان زان. على شنو؟ على بي. شنو هي بي عندنا؟ هي اكس موان راسين كاري دو دو. يلا غير تبعو معايا بشويه لكم. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس. اول حاجه خص باش دير لا ديفيزيون اوكليديان خص هادو يكونوا مرتبين من الدوري الكبير للدوري الصغير. وعاوتاني هادي ديما خص اكس تسبق الفا ماشي دير موان الفا بلس اكس. مزيان. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ولقى اكس لا بيسونس 3 هي اكس و كار. شنو غندير هنا؟ غندير ديفلوبمون اكس كاري فوا اكس هي اكس لا بيسونس 3 اكس كاري في موان راسين دو 2 هي موان راسين كاري دو 2 اكس كاري. وشنو غندير؟ غادي ندير لا ديفيزيون اوكليديان اكس لا بيسونس 3 موان اكس لا بيسونس 3 هي 0. مزيان. هنا شنو غندير؟ غتعطينا هادي غير بشويه لكم غتعطينا موان اكس كاري موان اكس كاري الموان مع الموان غتعطينا بلس الراسين تاع 2 اكس كاري. اش غندير هنايا؟ غادي نفاكتوريزي باكس كاري. شحال غيبقى؟ غتبقى موان زان بلس الراسين كاري. وهادي راه لا سون كوميتاتيف نقدر نسبق نقدر ندير هي الراسين كاري تاع 2 موان زان. هادشي اللي غندير هنايا غندير هي الراسين كاري تاع 2 موان زان كلشي اكس كاري. ما تخليهاش بحال هكا. حاول تجمع حاول ديك لومونوم عندك اكس كاري حاول تفاكتوريزي باكس كاري. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. عندي هنا لاصون راه نقدر نقدر ندير الراسين تاع 2 موان عطاتينا بلس موان هي موان زان. مزيان. هادي نعاود هادي راه هي راسين كاري تاع 2 موان زان لو تو ايكار. داكشي اللي درت هنا. مزيان. واشنو غندير؟ اكس موان 0 هي بلس اكس و موان زان موان 0 هي موان زان. يلا غير بشويه عاوتاني شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا هادشي. هي شنو؟ هي بلس الراسين كاري تاع 2 موان زان لو تو فاكتور دو اكس. يلا غنمشي ندير دابا ديفلوبمون هادشي فوا اكس. دوك تعطينا هي الراسين كاري تاع 2 موان زان و اكس فوا اكس هي اكس كاري. مزيان. الموان مع البلس غتعطينا موان شنو؟ الراسين كاري تاع 2 لو تو فاكتور تاع الراسين كاري تاع 2 موان زان اكس. ما درت والو غير درت هادشي هنا الموان مع البلس غتعطينا موان الراسين دو 2 ها هي وهادشي ها هو و اكس ها هي. مزيان. شنو غندير دابا؟ نمشي ندير لا ديفيرونس عاوتاني. دونك هادشي موان هادشي هي هنا ميم كونتيتي دونك غتمشي عطاتينا 0. هنا شحال عطاتنا نمشي نحسب عاوتاني هنايا نطلع هادشي بحال هكا ونحاول نحسب معكم ماشي. دوك عطاتينا بلس اكس الموان مع الموان عطاتينا بلس الراسين كاري تاع 2 لو تو فاكتور تاع الراسين كاري تاع 2 موان زان اكس. اشنو غندير هنايا؟ غادي نفاكتوريزي باكس ها هي ونكتب داكشي اللي غيبقى هنايا. دونك شحال غتبقى؟ شنو هو الكويفيسيون هنا؟ هو بلس اللي هي 1 وهنا شحال غيبقى؟ تبقى لنا بلس الراسين كاري تاع 2 لو تو فاكتور تاع الراسين كاري ديال موان زان. مزيان. هنا غتعطينا هي 1 بلس الراسين كاري تاع 2 فوا راسين هي الراسين او كاري اللي هي 2 وهنا عطاتنا موان
الراسين كاري هادشي كامل تو فاكتور دو اكس. هنايا اش عطاتنا 3. دوك غنمشي نكتب هنايا. دوك عطاتنا هنا 3 موا الراسين كاري دو 2 لو تو فاكتور دو اكس. ملي غندير هاد لا ديفيرونس غتعطينا لا سوم. ها هو علاش؟ لان مهم معلومات تولي لا سوم. هادشي حاول تسامبليفي شي شويه، غتعطيك شي حاجه بحال هكا. هنايا راه 1 بلس 2 راه هي 3 موا الراسين دو 2 اكس. مزيان. وهنا موان زا، هنا موان زا موان 0 راه غتبقى لنا موان زا. مزيان. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطيني هادشي. هي شنو؟ هي بلس. هنا ما بقى نورمالمون خصني نكتب شي شويه قدام، ما بقاش لي لاسباس. غندير 3 موا الراسين كاري دو 2. دابا هادشي ملي غندير ليه الملتيبليكاسيون مع اكس راه غنلقى هادشي. دونك نمشي نديفلوبي هادشي فوا اكس. عطاتنا هي 3 موا الراسين كاري تاع 2 اكس. مزيان. اول حاجه بعدا شوفوا شنو درت هنايا. قبل ما نكمل خصكم تلاحظوا واحد الملاحظه. شنو درت هنايا؟ راه مشيت حسبت ليماج تاع الراسين دو 2 بار لو بولينوم كيو. هادي اللي كاينه هنا. وهنا درت لا ديفيزيون اوكليديان تاع هادشي على اكس موا الراسين كاري تاع 2. دونك في لو ريست شحال غنلقى؟ راه خصني ضروري نلقى هادشي في لو ريست. هاد لو ريست هذيك راه ضروري خصني نلقى هادي. ما لقيتش هادي راه شي حاجه ماشي هي هادي. مزيان. دونك هادشي فوا موا الراسين دو 2 هي موا. علاش؟ لان البلوس مع الموا عطينا موا، وغتعطينا شنو؟ الراسين دو 2 لو تو فاكتور تاع 3 موا الراسين دو 2. مزيان. غندير لا ديفيرونس. هاد الكونتيتي موا لوين ميم غتمشي. دونك لي موا غتبقى لنا موان زان. هنا الموا مع الموا عطينا بلوس الراسين دو 2 لو تو فاكتور تاع الراسين تاع 3 موا الراسين كاري دو 2. مزيان. الا لاحظتوا هنايا لقينا كونستونط ما فيهاش ار. وهادشي ملي غيتحسب هادشي ملي غنحسب هادشي صافي راه ساليت لا ديفيزيون اوكليديان. ساليت. دونك صافي تسالات لا ديفيزيون اوكليديان. غير نحاول نسامبليفي هادشي. دوك عطينا هي موان زان بلس هنا الراسين دو 2 فوا 3 هي 3 الراسين دو 2. هنا الراسين دو 2 البلس بعدا مع الموا عطينا موا. الراسين دو 2 فوا الراسين دو 2 هي الراسين كاري تاع 2 لو تو او كاري اللي هي 2. دونك شحال عطينا هنايا؟ عطينا موان 3 بلس الراسين بلس 3 الراسين دو 2. اشنو غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي ب 3. دوك عطينا 3 فاكتور تاع موان زان حيت هنا كاينه موا، وهنا غتبقى لنا بلس الراسين دو 2. وهذه راه هي 3 فاكتور. هنا عندي البلو، هنا عندي شغندير هي الراسين دو 2. نقدر نسبق هذه. عندي لا سوم راه كوميتاتيف. ها هي الراسين دو 2 بلس الراسين دو 2 ها هي، وموان زان ها هي. الا رديتو البال واقيلا هي هذه اللي لقينا هنا 3 الراسين كاري تاع 2 موان زان. راه هي هذه اللي قلت لكم راه خصنا نلقاو ميم شوز. ناخذ ورقه جديده تعرفكم. دوك اش نكتب هنا؟ الور شنو هي هادي؟ شنو هي هاد كامل هاد الكونتيتي هادي؟ شنو سميتها تما؟ سميتها كيو. شنو هي هادي؟ هادي هي بي. مزيان. دوك اش نكتب؟ دونك ديما ملي دير لا ديفيزيون اوكليديان كنقول لكم خرجوا. الا كنتم متبعين معايا لو كور من الاول كنقول لكم ديما ملي ديروا لا ديفيزيون اوكليديان هادشي اللي كاين هنا الور شنو؟ كيو دو اكس يتيكال شنو؟ هادشي اللي عندك هنا اللي هي بي في هاد الحاله فوا شنو؟ فوا هاد الكوسيون. نكتب هاد الكوسيون هذا هادشي كامل بلس لو ريست. شنو هو لو ريست؟ هو 3 لو تو فاكتور تاع الراسين كاري دو 2 موان زان دو. الا عطاونا تما عطاونا هنا تي. دونك شنو هي تي؟ هي داكشي اللي مضروب في بي. دونك شنو؟ تي دو اكس هذه هي تي، هي اكس كاري. هذا هو لو كوسيون بلس شنو؟ 3 موا الراسين دو 2. هذه هي ار. هذه هي تي. وشنو هي لو ريست اللي هو ار؟ هاد ار هذه هو لو ريست. شحال هو في هذه الحاله؟ اي ار دو اكس شحال كتساوي؟ هي 3 فاكتور تاع الراسين دو 2 موان. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنمشي معكم
la question 3. La question 3 شنو قلنا تما؟ déterminer le quotient de la division. ملي كنقول تما la division كنقصد بها la division euclidienne de le polynôme Q par T défini par. دونك قالوا لنا هنايا déterminer le quotient. دونك باش نلقى لو كوسيون غنمشي ندير la division euclidienne تاع شنو؟ تاع الكيو اللي هي شنو هي الكيو؟ هي x على puissance 3 moins x carré plus x moins 1 على شنو؟ على عطاونا هنا تي. هاد التي هادي عفاكم، هاد التي اللي عطاونا هنا، هاد التي اللي كاينه في هاد لا كيسيون 3 راه ما عندها حتى علاقه مع هاد التي هادي، ما عندها حتى علاقه مع هاد التي اللي كاينه هنا. هادي تي بوحدها وهادي تي بوحدها. نورمالمون هاد التي خصني نغير لها السميه. هاد التي عفاكم اللي كاينه هنا، هاد البولينوم تي ما عندها حتى علاقه مع هادي. مزيان، هي اكس موان الراسين كاري تاع 3. دونك غنفيكتيو لا ديفيزيون اوكليديان. مزيان، يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس على بيسونس 3 هي اكس او كاري. يلا اكس او كاري فوا اكس هي اكس على بيسونس 3، اكس او كاري في موان الراسين تاع 3 هي موان الراسين كاري تاع 3 اكس او كاري. واش غنديرو لا ديفيرونس ياك. يلا اكس على بيسونس 3 موان اكس على مشات، هنا غتعطينا موان اكس كاري، الموان مع الموان تعطينا بلوس الراسين كاري تاع 3 اكس او كاري. اش غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي باكس كاري. دونك شحال غتبقى لنا هنايا؟ غتبقى لنا موان 1 بلوس الراسين تاع 3، وهادي راه هي الراسين تاع 3 موان 1 اكس او كاري. انا غنكتبها هنا هي الراسين تاع 3 موان 1 لو تو اكس او كاري. هنا اكس بلوس اكس، ما هنا ما كايناش اكس، دوك غتبقى لنا بلوس اكس موان 1. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى الراسين تاع 3 موان 1 اكس او كاري هي بلوس الراسين كاري تاع 3 موان 1 اكس، حيت هنا عندي اكس او كاري. دابا ملي غندير الملتيبليكاسيون غنلقى هادشي، غنلقى الراسين تاع 3 موان 1 اكس او كاري. هادشي فوا موان الراسين تاع 3 هي موان الراسين تاع 3 لو تو فاكتور تاع الراسين تاع 3 موان 1 اكس. شنو غنديرو؟ لا ديفيرونس. هنا الكونتيتي موان لوي ميم غتمشي، وهنا شحال بقى لنا؟ غتبقى لنا اكس الموان مع الموان تعطينا بلوس الراسين كاري تاع 3 لو تو فاكتور تاع الراسين كاري تاع 3 موان 1 لو تو فاكتور دو اكس. دوك غادي نفاكتوريزي بديك اكس ونكتب داكشي اللي غيبقى. دوك غتبقى لنا فاكتوريزي دونك الكويفيسيون تاع اكس هو 1. شحال غيبقى لنا؟ الراسين تاع 3 لو تو فاكتور تاع الراسين تاع 3 موان 1. نحاول نديفلوبي هادشي. دونك غتعطينا 1 بلوس الراسين تاع 3 فوق الراسين تاع 3 هي 3، وغتعطينا موان الراسين تاع 3 لو تو فاكتور دو اكس، وهادي راه هي 4. دوك غتعطينا 4 موان الراسين دو 3 لو تو فاكتور دو اكس. مزيان، وموان 1 موان 0 ما كايناش هنا، ما كاينش المونوم كونستون، دوك غتبقى لنا موان 1. مزيان، شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى هادشي هو داكشي نيت. دونك بلوس 4 موان الراسين تاع 3. دابا غنمشي سمحوا لي نورمالمون هنا خصني نكتب هنا لقدام، ولكن هنا ما بقاش ليا ليسباس. دوك غنرجع هادشي ملي غندير ليه البرودوي مع اكس غيعطينا 4 موان الراسين تاع 3 اكس، وملي غندير ليه الملتيبليكاسيون مع موان الراسين تاع 3 غنلقى موان الراسين تاع 3 لو تو فاكتور تاع 4 موان الراسين تاع 3. شنو غندير في نظركم؟ لا ديفيرونس. دونك هادشي موان لوي مشى، دوك غتبقى لنا موان 1، وهنا الموان مع هاد الموان تعطينا بلوس الراسين كاري تاع 3 تو فاكتور تاع 4 موان الراسين تاع 3. نحاول دونك صافي نورمالمون صافي صاليت لا ديفيزيون كليديان. هنا غنحاول نبسط هادشي. دوك غتعطينا موان 1 هادشي ايتيغال موان 1 بلوس هنا الراسين تاع 3 فوا 4 تعطينا 4 الراسين تاع 3، الراسين تاع 3 في موان الراسين تاع 3 هي موان 3. دوك تعطينا الموان مع الموان هي موان 4 لو تو فاكتور تاع 4 الراسين تاع 3. غادي نفاكتوريزي بديك الكات، غتبقى لنا موان 1 بلوس الراسين تاع 3، وهادشي هي 4. هنا لا سومرا كوميتاتيف غتعطينا هي الراسين تاع 3 موان 1. هذا هو لو ريست. هما في هاد لا كيسيون ما قالوش لنا ديتيرميني لو ريست، قالوا لنا غير ديتيرميني لو كوسيون. دوك شنو هو الكوسيون؟ هي هاد البولينوم دو دوغري 2.
نرجع هنا غنقول هنا دونك سمحوا لي عفاكم. دونك شنو هو دونك لو كوسيون؟ سمحوا لي عفاكم. دونك لو كوسيون de la division de polynôme Q par t de x اللي كتساوي x موان راسين تاع 3. شنو هو لو كوسيون؟ شنو هو لو كوسيون؟ هو هادشي، هي هاد البولينوم دوغري x كاري بلوس الراسين كاري تاع 3 موان 1 x بلوس 4 موان الراسين تاع 3. وشنو هو لو ريست؟ لو ريست هو هذا ما مطلوبش، هي 4 فاكتور تاع الراسين تاع 3 موان 1. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.